كنت بصاله وهو بيبصلها في الكوشة، شايفها مع عريسها بيحارب عشان دموعه ما تنزلش. حاسة بوجعه، كان نفسي في اللحظة دي أخفف عنه وجعه. كان نفسي أجري على الكوشة أخطفها من عريسها وأقول لها روحي للي بيحبك بجد، بس ما قدرتش. حاجة جوايا منعتني، وفي عز ما أنا بصاله وقلبي وجعني على وجعه، رجع بيا الزمن سنين لورا. أنا عفاف، عندي 50 سنة. حكايتي بدأت لما اتجوزت عاطف جوزي. ما كانش ساعتها جواز عن حب، بس ما انكرش ان عشرته الطيبة ومعاملته ليا خلتني أحبه. وهي الست هتحتاج ايه غير راجل يراعي ربنا فيها؟ عاطف كان شغال في السعودية، وكان بيجيلي كل كام شهر أجازة يقضيها معايا، وساعات أنا اللي كنت بسافله لما تسمح الظروف. كانت الحياة بينا مستقرة إلى حد كبير، ما عدا من حاجة واحدة بس، الخلفة. أصل ربنا ما أردش إن أخلف من عاطف. كان عندي مشكلة في الرحم، رحنا لدكاترة كتير أنا وعاطف، اللي صرف ياما على الموضوع ده وما كانش فيه أي أمل، لحد ما رضينا بقضاء ربنا. والشهادة لله، عاطف عمره ما ضايقني بالموضوع ده، لحد ما لقيته في يوم بيقول لي اسمعي يا عفاف، انت عارفة غلاوتك عندي قد ايه، وانا ما اقدرش استغنى عنك في حياتي، بس انا من حقي يكون ليا عيل يشيلني ويسندني لما اكبر، عشان كده جاي استأذنك اتجوز عليكي. بصيت له باستغراب وقلت له تستأذني؟ قال لي طبعا، ده حقك وشرع الله، هو عادي الجواز عمره ما هيضايقك ولا هيغير مكانتك عندي. ما كانش في ايدي غير اني اوافق، خصوصا وانا عارفه ان عنده حق، بس جوايا كنت متضايقه ان واحده تانية هتشاركني في جوزي وعشره عمري. واتجوز عاطف وخد مراته مع السعوديه، بس جوازه ما قللش نزوله مصر، بالعكس اجازاته وزياراته لمصر زادت قوي. كان بيحاول يأكد لي ان جوازه فعلا مش هيأثر عليا، وكان بيبعت لي اللي يكفيني وزياده. وبعد سنه عاطف خلف ولد سمع لي. وقت ما عرفت النار قادت جوايا، ما طبعا خلاص هتروح عليا، ومراته هتبقى هي الكل في الكل. كل مرة كنت بشوف فيها عاطف وصاره مع مراته وابنه، كانت النار بتقيد جوايا أكتر وأكتر، لحد ما في مرة نزل عاطف أجازة وطول فيها شوية، والحياة بينا كانت إلى حد كبير كويسة. لكن قطع السعادة دي لما مراته كلمته وقالت له الحق يا عاطف، علي تعبان قوي، ارجع بسرعة. واضطر ساعتها يقطع أجازته ويرجع لها السعودية. ساعتها اتمنيت ان انتقم منها ومن ابنها اللي استخسروا فيها الكام يوم اللي بيقضيهم معايا. كان كل تفكيري ازاي انتقم منهم. وفي وسط سرحاني وتفكيري فوجئت بباب الشقة بيخبط، ولما فتحت لقيتها سعاد أختي، وكان باين عليها العياط. اتخضيت لما شفت منظرها وقلت لها مالك يا سعاد؟ اترمت في حضني وقعدت تعيط، ولما هديت حكت لي على اللي صدمني. سعاد أختي خريجة كلية الهندسة، قضت سنين كليتها كلها في القاهرة عشان احنا من محافظة تانية، ولما اتخرجت لقت فرص الشغل أحسن بكتير في القاهرة، عشان كده قررت تأجر شقة هي وصاحبتها وتبقى جنب الشغل. ياما اتحايلت عليها تيجي تقعد معايا، لكن هي كانت بترفض، مرة بحجة إني ساكنة بعيد عن وسط البلد والأشغال، ومرة عشان ما تبقاش حاسة إنها عالة وتتحرج من عاطف. ده اللي أنا كنت عارفاه وفاكراه، لحد ما عرفت الصدمة الكبيرة لما عرفت إن سعاد كانت بتحب واحد زميلها من أيام الجامعة، واشتغلوا مع بعض وكانوا متفقين على الجواز، وللأسف غلطوا مع بعض الغلطة اللي بتدمر أي بنت. وقبل ما الولد يجي يصلح غلطته معاها زي ما وعدها، يشاء ربنا ويموت في حادثة. سعاد كانت بتحكي وهي منهارة، وانهارت أكتر لما عرفت إنها حامل. ساعتها حطيت إيدي على بقي من الصدمة، بصت لي وقالت لي أعمل إيه يا عفاف؟ أعمل إيه يا أختي؟ أنا في مصيبة، وماما لو عرفت هتروح فيها. قلت لها مفيش كلام يا سعاد، لازم الولد ينزل. وفعلا قمت أجيب الموبايل وأدور على اسم ده وينزل العيل ده، خصوصا وإنها كانت لسه في الأول. لكن فجأة خطرت في دماغي فكرة شيطانية. بصت لها وقلت لها انتي مش هتنزلي العيل ده يا سعاد، وهتكملي حملك هنا، وفي الفترة الأخيرة اللي بطنك هتبان فيها هنتحجج لماما انك مشغولة ومش قادرة تسافري، وهي مش هتقول حاجة لما تعرف انك عندي. سعاد بصت لي باستغراب وقالت لي طيب ولما يجي هعمل فيه ايه؟ دي تبقى فضيحة. قلت لها فضيحة لو بقى ابنك انتي،
لكن لو اتسجل باسمي أنا مش هتبقى فضيحة. أنا هقول لعاطف إني حامل، وهو كل فين وفين لما بينزل طبعا لأنه مشغول مع السنيورة، وساعتها أرفع راسي وما حسش إن نفسي مكسورة. في الأول سعاد اعترضت، لكن مع إقناع ليها وافقت، وفعلا اتصلت بعاطف وأنا بمثل الفرح وقلت له المعجزة حصلت يا عاطف وحملت بعد كل ده. عاطف ما كانش مصدق نفسه من الفرح، لدرجة إنه خد أول طيارة ونزل لي، واتحججت إن سعاد هتقعد معايا عشان تراعيني طول فترة الحمل. ومرت شهور حمل سعاد اللي هي المفروض شهور حملي على خير، وكان حظي حلو إن عاطف في خلال الشهور دي ما قدرش ينزل أجازة غير مرة واحدة، وده ما ادالوش أي فرصة يعرف إني مش حامل، لحد ما ولدت سعاد وجابت بنت، واتفقت مع دكتورة صاحبتي إن هي اللي هتولدها، واتفقت كمان معاها إنها هتقول إن أنا اللي ولدت، وطبعا كان كله بتمنه. عاطف لما عرف إني جبت بنت طار من الفرحة، بس ما قدرش ينزل يشوفها غير بعد شهر عشان ظروف شغله، وده ضايقني قوي، بس فرحته بيها كانت باينة في اللبس والهدايا اللي جابها لها. وساعتها ابتسمت لسعاد اللي فهمت ساعتها إنها قدمت لبنتها السعادة. ويا ويل كده النسا لما يغلبوا الشيطان، وتمر الأيام وتتنسي القصة، وتبقى دعاء بنت سعاد هي بنتي، خصوصا لما سافرت سعاد برا تشتغل واتجوزت هناك ونسيت بنتها أساسا. ومن كتر ما اعتبرت دعاء بنتي اتعلقت بيها وبقت بنتي اللي بجد. وعاطف كمان كان بينزل لنا كتير وكتير يبعت لنا نروح له، لحد ما في يوم جالنا خبر زلزل حياتنا. كنت قاعدة في البيت بلاعب دعاء، ولقيت تليفون دولي من رقم غريب، ولما رديت اتصدمت من الخبر لما حد قال لي إن عاطف ومراته عملوا حادثة وماتوا، ولحسن حظ ابنهم إنه كان في المدرسة ساعتها. الخبر زلزلني، فضلت أعيط على جوزي وحبيبي وعشرة عمري اللي عملت كل ده عشان يفضل معايا، وفي الآخر مات وسابني. فضلت حابسة نفسي في البيت حزينة على عاطف، لحد ما في مرة الباب خبط ولقيت راجل غريب بيقول لي أنا مجدي المحامي الخاص بعاطف الله يرحمه، وكان معاه ساعتها ولد صغير. لما دققت في ملامحه عرفت إنه ابن عاطف، واستغربت هو ليه جايبه معاه ما يروح لأهل أمه، لكن استغرابي راح لما طلع وصية عاطف اللي كتبها قبل ما يموت، وأكنه كان حاسس إنه قرب يموت. واتفاجئت إنه بيطلب مني أكون وصي على ابنه وأنا اللي ربيه، لأن زوجته كانت يتيمة والولد أصبح ملوش حد. واللي وجعني أكتر لما لقيته كاتب إنه عارف إني طيبة وحنينة وأحب ابنه وارعيه. ما قدرتش أمسك نفسي ساعتها وفضلت أعيط، يا عاطف للدرجة دي شايفني طيبة وواثق فيا؟ وبصيت للولد الصغير اللي ملامحه كانت تشبه أبوه، ولومت نفسي إزاي في لحظة كرهته، إزاي كرهت طفل بريء كل ذنبه إن ابن جوزي. وهعدت نفسي إني هرعيه واربيه وأديله كل الحب اللي حبيته لعاطف جوزي. ومن ساعتها وأنا بقى عندي ولد وبنت، دعاء وعلي، ولادي اللي ما خلفتهمش واللي هم عارفين إنهم إخوات، وأنا وسعاد الوحيدين اللي عارفين السر ده. وتمر السنين وعلاقة دعاء وعلي بتقوى يوم بعد يوم. كنت متخيلة إن علاقتهم فعلا علاقة أخوة، بس علي كانت علاقته غريبة قوي بأخته، كان بيحبها قوي وبيخاف عليها من الهوى الطاير، لدرجة إنه كان بيصمم يوديها هو المدرسة ويستناها وياخدها بنفسه. ما كانش بيسمح لحد يضايقها ولا يكلمها، الكل كان شايف علي راجل وإن علاقته بأخته طبيعية، لكن أنا الوحيدة اللي كان جوايا خوف من شيء مجهول. وتمر السنين ويكبر علي ويتخرج، وتدخل دعاء هي كمان الجامعة، وزي كل بنت كل ما بيجي لها عريس كان علي يقف في الموضوع ويرفضه ويطلع أي حاجة في العريس والسلام، كان بيقفل عليها دايما أي علاقات مع أي حد تاني. يا خبر، ده مرة شافها مع معيد ليها بيشرح لها حاجة، وفي اليوم ده بهدلها وفضل يزعق فيها، بس هو ما كانش بيستحمل يخليها زعلانة، كان على طول بيصالحها. لحد ما في مرة فوجئنا بسعاد نزلت أجازة، وأول ما شافت دعاء نسيت نفسها وخدتها في حضنها وفضلت تعيط، لدرجة إن دعاء نفسها استغربت رد فعلها. حاولت أداري الموقف وقلت لها أصل خالتك ما شافتكيش بقالها كتير. ولما قعدت مع سعاد عاتبتها بشدة وقلت لها إيه اللي عملتيه ده يا سعاد؟ قالت لي ما قدرتش يا عفاف، ما قدرتش أشوف بنتي قدامي وما أخدهاش في حضني وأدخلها جوايا، دي مهما كان بنتي اللي ولدتها من بطني.
زعقت فيها وقلت لها اخرسي لحد يسمعك، ولا عشنا سنين نداري فيه تيجي حضرتك ببساطة وتهديه. لكن وانا بكلمها عيني وسعت لما شفت علي واقف على باب البلكونة، وما كنتش أعرف إنه كان ساعتها واقف في البلكونة المشتركة بين الأوضة دي وأوضته، وسمع كل حاجة. بصلي بصدمة ما تقلش عن صدمتي وسابني ومشي. وبعدها رحت أوضته وقربت منه وقلت له أنا عارفة إنك سمعت كل حاجة. حط إيده على راسه وقال لي أنا مش فاهم حاجة، يعني إيه دعاء مش أختي؟ قعدت قدامه وبصيت له وقلت له أنا هحكي لك كل حاجة يا علي، لأني بجد ندمانة والحكم ليك في الآخر. وفعلا حكيت له على كل حاجة. كان بيبصلي بصدمة مع كل كلمة بقولها، ولما خلصت قلت له صدقني يا ابني أنا ندمانة على كل حاجة عملتها، وربنا يعلم إن أنت ودعاء بقت ولادي. بصلي بحزن وقال لي أنا عرفت دلوقتي اللي كنت بحس بيه وكان مجنني. كنت بستغرب نفسي في كل مرة أغير فيها على دعاء، كنت ببرر لنفسي إنها أختي وتصرفاتي معاها طبيعية. لكن دلوقتي أنا عرفت إن كل الوقت ده كنت بحب دعاء، وإن علاقتي بيها عمرها ما كانت علاقة أخوة أبدا. مرت الأيام على اللي حصل مع علي وهو بيتجنب يكلمني أو عيني تيجي في عينه، لحد ما فوجئنا إن دعاء جاية مبسوطة وبتقولي يا ماما دكتور أحمد عايز يقابلكم عشان يطلب إيدي. أنا وعلي بصينا لها بصدمة، وقبل ما حد فينا يتكلم جريت على علي وقالت له كان عندك حق يا علي في خوفك عليا عشان تحافظ عليا للي يستحقني، أنا بحبك قوي يا علي. الكلام وقف على لسانه، وقبل ما انطق بكلمة واحدة بصلي بصة سكتني بيها، وبصلها وقال لها مبروك يا حبيبتي يا أختي. ورجعت للواقع وأنا شايفة حزن ابني في عينه. علي رفض يقول لدعاء الحقيقة، ضحى بحبه عشان خاطرها، رفض يكسرها قدام نفسها وقدام أي حد، فضل يجوزها لغيره قدام عينه ولا إنها تعرف الحقيقة وتنكسر. والأهم إنه بعد جواز دعاء سافر بعيد بحجة الشغل عشان يحاول ينسى حبه لدعاء وينسى إنها مش أخته، والأهم ينسى غلطة غلطتها زمان وهتفضل طول عمرها ذنب في رقبتي كل ما أشوف قدامي علي، وهتفضل هي غلطة عمري. ودلوقتي كمان مشكلتنا في الميراث اللي دعاء ورثت فيه وهي مش من حقها، لأنها مش بنت عاطف ومش أخت علي، ومن حق علي إنه يرجع له حقه كامل. ودلوقتي مش عارفة أعمل إيه، وأنا مشاركة في جريمة إن حد خد حق مش حقه، وحد اتظلم وهو ساكت غصب عنه. ممكن في لحظة غضب وانتقام تعميك عن الحقيقة وتخليك في لحظة تغلط غلطة ممكن ما تقدرش تصلحها، غلطة تعيش وياك وتفضل عذابك في الدنيا وتعيش سجين جوه عذاب ضميرك كل ما بتفتكرها. عشان كده ما تستسلمش لأي لحظة غضب أو انتقام، لأنك أنت الوحيد اللي هتكون خسران ومش هتجني حاجة غير الشر. ارضى باللي ربنا قسمهولك مهما كان صعب، لازم ترضى، لأن أفضل سيناريو السيناريو اللي ربنا بيكتبهولك.